مشاهدي قناة النهار، صحة شريبتكم ومرحبا بكم في عدد جديد من حصة ما تضحكش. إذا قانون اللعبة لنهار اليوم راح يكون ريان، رانا دايرين مسابقة رمضانية. المسابقة هذه كأنك تحكي حكاية، كل ما يضحكش الأول عندك 2000 دينار، ما يضحكش ال deuxième عندك 4000 دينار، ما يضحكش troisième تربح 600000. كون يضحك واحد تخسر كلش، 100000. ايه معايا. قال لك كان شحال فرنسي، شحال امريكاني وشحال جزائري. قال لك شحال فرنسي جاز على فرنسا خرج يده ما صرا له والو، وشحال امريكاني زاد جاز على امريكا خرج يده ما صرا له والو، وشحال جزائري خرج يده راحت له الساعة ما لقاها. شديتني هذا الوقت كامل. شكرا، يعطيك الصحة، مبروك عليك، راك ربحت معنا 200000 هكذا. واحد عنابي دخل القهوة، عطى قهوة ما عطاش مقرف، قال له نخلطها بكرة عيناه. ما ضحكاتكش؟ ما زنيش كامل. شكرا، يعطيك الصحة. بارك الله فيك. merci beaucoup، راك ربحت معنا 4000 دينار، مازال لك واحد برك وتربح معنا 6000 دينار. قال لك واحد الخطرة واحد الزوج كانوا يتضاربوا، وواحد غلب الاخر راح سبيطار. واحد قال لك دخل للقهوة، عطاه قهوة ما عطاش مقرف، قال له نخلطها بكرة عيناه ولا باش. عادي. مسكارة تضحكش، ما عنديش 200000. والله غير خسرك، علاش بصح يا خو؟ باش ندير 200000 ضحك. علاش؟ تسمى دوك شنو تسمى؟ صح، دوكا نقلبوا les rôles، OK، هو يحكي لك حكاية، انت تحكي له حكاية، كون ما يضحكش هو راح تربح معنا انت 6000 دينار. 600000. اه. اه مليح هادي. هكذا. ان شاء الله. سامحني برك دقيقة، سامحني دقيقة، راني جاي. شدو. راني جاي. شد معليش. عباليش، اسمح لي انا. راحت لي هذاك جات في reprise حقها. والله ما انايا. هو راح يحكي لك دوكا حكاية. ايه. راح يحكي لك حكاية. إيه. كون ما تضحكش انت. ما نضحكش انا، دوك أصبر. السبيط لو جاي. كون ما تضحكش نقصنا. يربح هو 6000 دينار، كون تضحك راح يخسر كلش. باينة بليك مش راح نضحك راه. قال لك واحد كان يدير، كان يجري وتلاقى مع صحابه، كانوا قاعدين هكذايا، صحابه خلعوا شافوه يجري، قالوا له واش موسى راك مع ال footing؟ قال لهم لا راني وحدي. ها. ما ضحكتكش؟ قال لك طلع واحد السيد، طلع مشى شوية، قال لوليدو، قال له أنا عيان عييت. اي هذه ما نضحك. مبروك عليك الاخ، راك ربحت معنا 6000 دينار. بيبي. شكرا، يعطيك الصحة. هنا 600000. راهم هنايا، راك هذه مغلوقه خير هاك. لا باس، شكرا. مبروك عليك الاخ، يعطيك الصحة. شكرا حبيبي. صحيح، بارك يعطيك عليك الصحة، الله وعقبال يسلمك. الحجة ان شاء الله. ما نضحكش يا اخو، باين. مبروك عليك خويا، راك ربحت معنا 6000 دينار. خويا هاك، بارك الله فيك، الله يحفظك. وتفضل. ها والله غير راني مشغول. وشنو؟ كيفاش؟ يا روح سونسي، ماشي قدامهم هم. يا اخي تعرف. كي تقاسموا؟ يا ماشي. ها؟ والله ايه. شحال؟ فيها 600000 اعطيني حاجة. شحال حاجة؟ والله غنشوف. même انا راني مشومه. بصح انا اللي ربح. معليش تربح. لا bracelet نتايا. ايه خلاص، ايه كيف زعما. ما تعرفنيش. وانا علاش كيما promis لك؟ الله خير. ها؟ بصح مزيان ما ضحكت. لا لا. لا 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 ماشي. تضحكش انا، انت تضحك. ايه 600000. والله غير ما كنت على بالي. اصبر، واش كاين؟ يصبر يا اخو، تو صاحبي هذا ماشي. شوف نعطيك 20. والله ما تكفيني، اذا ماني مشوم يسمى والله عمرك كان. تسمى انت سكارة دوك هكذايا. لا لا طلع لي في لينار انت يا سكارة. خلي هاك نقطعهم، انت يا سكارة. ما فيهاش راهم déjà. ها؟ عطينهم 100. 100. لا لا يعطيك 200. عطيني 200. 100 100. لا لا دي 100000. اشتري 200، لعب على 200. مازال. انا حبيت نربحك صح. ما كنتش حاب تربحني، كنت حاب تديهم. لا لا انت كنت حاب تديهم. والله ما كنت حاب تربحني. والله كنت والو. حاب تربحني وكان قلت لي روح وانا والله بصحتك. جاتني مثل والله قلت لك بصحتك ويعطيك حجه وصاحبتي لي تهلا فيك، قلت لك ان شاء الله ان شاء الله عمره من بعد حجه. اروح ما تزعل. راني رايح. والله غير ما تزعل. لا لا والله غير ما تزعل. شنو هاد العفسة؟ شاركت في كاميرا. اسكت، 666 مليون. اربح ما تزعل. ها ما تزعلش يا سيدي، ها ما تزعلش يا سيدي. هاي لك. ها قول واش تقولهم؟ واش تقولهم؟ يعطيكم الصحة و انتيك normal، صحة فطوركم وصحة.